7 ديال العلامات كتبين باللي انت غير عايش وصافي، في وضع البقاء، survival mode، بمعنى غير عايش. اول حاجة، دغيا كتعصب وهي على سبه. حاجة بسيطة كتقدر انها تعصبك وانت في الحقيقة ما دايرش بحال هكا. دغيا كتضغط، يعني اي حاجة ولو بسيطة كتحس بها ثقيلة عليك. كتنسى بزاف، بكثرة ما بقاتش معنى لحتى حاجة عندك، ما بقيتي كتعقل على حتى حاجه، بحال عقلك تبلوكا، ما بقى قادر يعقل على والو. هي سد على راسك، ما بقيتيش قادر تتلاقى بالناس، واي حاجة فيها الاختلاط مع الناس كتبعد عليها، ماشي حيت انت خايب، ولكن حيت حتى حاجة ما بقات عندها معنى عندك. ديما عيان وديما كتحس بقلة النعاس، ما كتاكلش مزيان، ما كتديهاش في صحتك وهي اخر حاجة عندك. يعني الرياضة شي حاجة اللي غادي تقدر انها تعاونك في صحتك ما بقيتيش كتديها فيها، وما بقيتيش قادر تستمتع بحتى حاجة، ولاو عندك الايامات بحال بحال وبدون معنى. الا حسيتي باللي هذا الكلام هذا كيوصفك انت، عرف باللي ضروري خاصك تلقى حل قبل ما يفوت الفوت.